السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، صباح عليكم بخير. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الكوليكسيون جديده ديال لي صاك، فيها لي غون صاك لي بتي صاك، شي حاجه زوينه باذن الله غادي نوري لكم دابا حاليا. واول صاك هو هذا اللي شي حاجه زوينه ديجا ربعنا فيهم اليوم لان جاتني السلعه الصباح. شي حاجه خطيرين هادو الفن، هادو واعرين كرون طاي. بالنسبه لهذا البنات اللي في الكليه ان شاء الله ولا اللي عندهم وليدات، بالنسبه للبيسي راه شي حاجه توب مخيرين، شي حاجه اللي ما كايناش في السوق. خديتي الصاك عند يونس عارفي راسك بانك لابسه بوحدك. غنوريكم اللون ديالو الثاني ان شاء الله اللي هو هاد السيلفر. شي حاجه اللي زوينه خطير هذا مع لبسه كحله، هذا كيجي زوين، كيجيو معدجين هنا كيبان هذا سبور. نمشيو للموديل الثاني، ومع ثاني موديل اللي هو هذا زوين، هذا اللي فيه واحد 4 سيكان على ما اظن. يعني شي حاجه اللي زوينه باذن الله غتعجبكم. فيه هذا الصاك، هذا فيه هذا تراكولو، كيتسمى تراكولو لان كيدار هنايا. وفيه هذا تا هو مخير، نتمنى من الله يعجبكم. وكذلك فيه هذا البورتفوليو تا هو، يعني 4 البياسات. هنايا فيه تشرنييره السلسله، هنا فيه تقدري ديري سميتو بورطابل ديالك. شي حاجه اللي زوينه، هذا راه شي حاجه اللي خيره. بالنسبه للثمن ديال هذا 250 درهم، بلايص اخرين كيديروا 400 درهم، حنا عندنا غير 250. شي حاجه كاليتي، شي حاجه توب توب توب. الوغ غنوريكم موديل اخر. بالنسبه لهذا الموديل تا هو اللي كنسميه انايا ديال جيفونتوس لا يوفي، هذا خطير، هذا تا هو يتباع منه اليوم. الا شفتوا هذا التوب ديالو راه بحال شكل الدجاج، زوين، شي حاجه خطيره كاليتي، شي حاجه واعره بكل صراحه. عرفي راسك انك انت اللي هز هاد الصاك مع افاتار فاشن. في نوريكم اللون ديالو الثاني، هذا الفانغو، شي حاجه اللي زوينه بزاف. هنا راه فيه شي 3 بوش بالسلسله، حتى التوب ديالو شي حاجه زوينه اللي غتعجبكم كاليتي. السيكان كبار الحمد لله اللي ما غادي يحشمونيش معكم باذن الله. الا جيتو راه نتوما عارفين السيكان ديال افاتار فاشن. وكذلك كاين هذا الموديل اللي زوين، هذا حتى هو فيه هاد هنايا بحال لي باييت، هادو تا هما مخيرين. وعنده هاد هنايا الا بغيتي تجمعيه من هنايا باش كيتجمع، راه كتيري هادي كيتجمع لي كاليتي زوينه ديالو مخير، لا زوينه. فيه واحد اللون اخر اللي كري، ها هو. دائما الداخل عندهم شي 3 لي بوش لداخل، شي حاجه اللي زوينه. كواليتي دائما على بطال. الصاك اللي كيبرك لك 4 سنين 5 سنين، هذا ما كاينش، شي حاجه اللي زوينه. كذا شوفوا معايا الصاك شحال واعر، هذا خطير. هذا راه دو بياس، ما نقولش لكم 350 300 درهم، داير 200 درهم 200 درهم 200 درهم تستاهلوا، لان السلعه زوينه. وهادو راه موديلات الاخرين، ماشي شي حاجه ديال 2018 2017 2020، شي حاجه توب. 200 درهم هادو بجوج مخيرين، واحد ليك واحد عزيز عليك. هذا عطيه الوالده وهذا خذيه انت، الثمره هذا ديال الخدمه، هذا عملي. كذلك كاين هذا الموديل دو بياس حتى هو 200 درهم، هذا 20 يورو كوستا بوكو فيرامنتي 20 يورو كوستا بوكو. غوارداتي كي موديل خطير 200 درهم، شي حاجه اللي زوينه. هذا ما تلقايش 200 درهم دو بياس. هذا خذيه وهذا عطيه للصديقه ديالك ولا عطيه للوالده ديالك ولا خدمي به بجوج. هذا تراكولو كديري وكتقدري تهزهم هكا بجوج، شي حاجه اللي زوينه. فيهم لي بوش بالسلسله، يعني الحمد لله. هذا بغيتي كبير راه غادي يبقى هكا، بغيتي تصغريه راه غادي تجمعي ليه هادو العلبات اللي كيف ديال الطياره الايطاليا، نديرو الاشهار دوراهم مخيرين، يعني شي حاجه اللي زوينه. راه ماركت هادو واعرين 200 درهم كتذكير. موديلات حصريه عند افاتار فاشن. شوفوا الكاليتي ديالو كي دايرين، هادو راه كاين زوج واحد المارك خطيرين بلا نقولوا. شوفوا لا كواليتي ديالو كي دايرين، شي حاجه اللي زوينه. هذا اللون ديالو فانغو مع الماروني، هذا مع الكولور ماروني واعرين، هادو شي حاجه توب توب توب. وكذلك فيه هاد لو نوار
دائما عنده لا سانتور هنايا، تشيرنيره عنده بالسانتور، لا سانتور هنا شي حاجه اللي زوينه. كاليتي ديال الثوب ديال الجلد ديالو الحمد لله عليه، هذا اليوم بعنا منه بزاف. كذلك كاين هاد البورصه هادي اللي زوينه مخيرين، هادو في هاد الكور هادو كحلين، السمطه هنايا لون نواغ بريون. وكاين هادي سا ديبون انت علاش اللون اللي بغيتي. اوسيا هنايا اوسيا كوزي كيجيو خطيرين خطيرين، شي حاجه اللي ما كايناش. فيها واحد بوش هنايا، وراه كله في الحقيقه طاسك هنايا لداخل، يعني كله جياب. شي حاجه خطيره، شي حاجه اللي زوينه اللي ما غتحشمناش معكم باذن الله. وانتم راكم ديجا عارفين السيكان ديالنا حنايا الحمد لله. كتهزي صاك ما كتلقاي حتى شي واحد عنده، يعني حصريا عند افاتار. كاين فيه الفيغ هذا مع لو نواغ، يعني عطا زوين هذا حتى هو، راه عنده السمطه هنايا. شوفوا معايا مخير الثوب ديالو ما تقيلش، يعني عملي ديال تولي جور. هادو ولا ورا عليكم هذا الساك خطير بينو وبينك. هذا هو الكود كور هذا ديال هاد الحلقه، هادو خطيرين، شي حاجه لي توب توب توب. سبور هذا عملي ديال تولي جور، هذا مخير فيه واحد البوش هنايا، وفيه هاد اللعيبات هنايا، فيه واحد جوج سنسلات، وحده كتحلى هنايا ديب، وحده كتحلى هنايا، يعني شي حاجه اللي زوينه. هذا فيه 4 الالوان، انا غادي نبين لكم دابا ان شاء الله. كاين هاد الكريجو، الكري مزيان. كاين فيه الفيغ، الفيغ تا هو خطير هادو، شي حاجه اللي زوينه. نتمنى من الله يعجبكم. السيكان في الحقيقه شي حاجه اللي ما كايناش بكل صراحه. وكاين هاد البوردو، شي حاجه واعرين، شي حاجه توب، كوليكسيون 2020. وكاين هاد الفانغو ولا غنقولوا الكاميل اللي حتى هو فيه هاد لاسانتور هنايا. اوسي تقدري تهزيه هكا على هنايا، ولا تقدري تهزيه بحال تراكولو هكا. هادو راهم مخيرين، هادو راهم شي حاجه توب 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 توب. اوكي بالنسبه للاثمنه ديال هادو راه 200 درهم، هادو 200 درهم رخيصه والله الا رخاصين. شوفوا معايا النوار ديالو شحال زوين هذا. هادو في الحقيقه سيكان واعرين واعرين واعرين، نبغيكم تاخذهم بكل صراحه، شي حاجه اللي زوينين واعرين هادو، شي حاجه كاليتي، هادو مخيرين. كاين هاد الساك تا هو ديال الكروك، هذا واعر خطير. هذا فيه هذيك الحروشيه فريمون بحال ديال الحنش، الا مسيتي هكا فيه الحروشيه ديال الحنش. هذا راه كاليتي و دو بياس، هذا دو بياس. ما غنقولش خصي 350 درهم ولا 300 درهم، 200 درهم، 200 درهم، 20 اورو، كوستا بوكو. هذا خطير. الوغ فيه قلنا ترو كولوري، هو هذا المروني هذا اللي غادي خطير، هذا حتى هو واعر. شوفوا هذا معايا مارون، هذا واعر واعر واعر. هذا اوسي كيبقى هكا كبير، ولا كتنقصيه بحال هكا كيجي مخير. دو بياس، دو بيتسي كوست 20 اورو، سولو 20 اورو، 20,000 فرانك، 200 درهم. ما نقولش خصي 300 درهم، ما نقولش 350، كنقول لك مرحبا والف مرحبا. جي عندنا المحل اللي كيتواجد بمدينه الدار البيضاء، شارع 6 نوفمبر المسعوديه. قول لهم افاتار فاشن معروف الحمد لله، حدا باطمه الجيره. الا تلفتي شدي طاكسي قول لهم باطمه الجيره حمام الفن، وجي مرحبا بختي. بالنسبه للتليفون 06 63 47 57 97. نعاود 06 63 47 57 97. والنالترو 06 95 39 02 42. كنقول اختي مرحبا والف مرحبا في محل افاتار فاشن. وغنشوفوا هذا الموديل اللي تبارك الله هذا كيمشي لنا دائما، هذا خطير. مي هذا راه موديل ديال 2020، شي حاجه اللي واعره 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 وعمليه، شي حاجه اللي زوينه في الصاك. والكاليتي التوب ديالو راه خطير، ديال 450 درهم. هادو ديال 450 كيديروا لهم 200 درهم، لا غلا على مسكين. هنا كاين عندنا البوردو، كاين معنا هذا الكاميل حتى هو اللون، شي حاجه اللي زوينه توب. كاين هذا بلون كاسي، هذا كولور بانا، ماشي بلون، هذا بانا كولور بانا بحال كريم، بحال شي تخربيقه هكا. وكاين هذا الفانغو الارض ديالو،
هادو الوينات زوينين وسيكان واعرين. هادو الثمن ديالهم 200 درهم. كنقول لك مرحبا والف مرحبا. وكذلك عندنا هاد الصاك اللي حنا كيتسمى باوليتو، فيما كيكون هكا مدور كيتسمى باوليتو. هذا طاليان كيسميوه باوليتو. زوينين هادو، مخير، كاليتي ديالو واعره، 200 درهم. ربما عندنا فيه الالوان، ما شفتش نحل الكراطين ان شاء الله ونشوف لي كولور ديالهم. المهم انا طحت في هذا راه جبدتو، راه فيه هادو شي حاجه زوينه بالنسبه حتى هنايا. ماشي داكشي ديال سليكا، نو هذا راه شي حاجه كاليتي واعرين. كذلك عندنا هاد لي موديل هادو اللي واعرين حتى هما. هاد الكولور هذا شي حاجه اللي زوينه بالنسبه للكاليتي ديالو، زوينين. مخير هادي ديال الخدمه. كاين البنات ولا السيدات اللي كيقول لك بغينا يونس سكان صغارين، هادو راه حتى هو عملي يعني صحيح. هذا ديال تمر، هذا ديال تمر. هذا كاين فيه البلو مارين، ربما كاين فيه حتى النوار، ولكن ما عرفتش نون سونو سيكورو واش كاين فيه نوار ولا لا. هادو 180 درهم، 180 درهم. وبالنسبه لهذا الموديل تا هو راه زوين خطير. هذا الا عرفتوا لا مارك ديالو راه كيتسمى كولمر. هادو زوينين، فيه لي جاكيت زوينين كيكون فيهم هاد اللعيبات بحال هكا ديال كولمر. موديل واحد الكولمر كوستون ساكو دي سولدي غاليين هادو، مخيرين. هادو 200 درهم. نعطي لاختي كارانتي عامين، الا خسر لك رديه ليا، تقشر لك رديه. قول لي يونس هاد السلعه ديالك. ملي كنهضر معاك، لان كنهضر مع اختي كنعطيها شي حاجه كاليتي اللي ما غتحشمنيش الحمد لله. وانتم ديجا عارفين السلعه ديال افاتار بالنسبه للسيكان، حتى الملابس الحمد لله راه ما كتحشمنيش معكم. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا دائما. فيه هاد البرونز هذا خطير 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 خطير. شوفوا لي الالوان. السكن اللي ما كاينينش لنا الحمد لله، حنا كنشوفوا السكن، ولكن بحال هادو راه ما كتلقاهم. صعيب باش كتلقاهم الا واش جابوهم الناس من ليطاليا ولا من سبليون، راه كيجيبوهم ولا بلجيكا ولا فرنسا. حتى هي فيها سكن زوينين مي دايرين شويه الثمن. الورا هذا من الصباح وانا كنقول لكم سبور تماره سبور. هذا كلاس بالنسبه لي انا، كلاس شي حاجه اللي واعره فريمون، شي حاجه اللي زوينه طوندونس. هادشي يعني السكن ديال 400 درهم، 500 درهم، 200 درهم. الثمنه ولا في الخيال. اجي شوفي بيدك الكاليتي ديال الصاك كي داير، ماشي داكشي ميكا، شي حاجه اللي زوينه. 200 درهم، 200 درهم. الثمنه جد مناسبه. وبالنسبه للداخل ديالو راه فيه مع شي 4 لي بوش انا بالسلسله، وفيه فين كديري بورطابل ايتترا، حاجه اللي مخيره. الو كاين السكن تما الكبار ان شاء الله، هادو راهم زوينين غادي يعجبوكم. دير فيها حتى البيسي بالنسبه للسيدات اللي كيخدموا في الدار دابا مع هاد الحجر الصحي. هادو راه مخيرين، سكان كبار طوب. بالنسبه للكاليتي ديالو راه زوينه. يعني بالنسبه للجياب عامر جياب. هذا راه شي حاجه زوينه. الكولور هذا راه مارو. فيه هاد البوردو، كلهم عندهم هاد السماطي البوردو. هادو دايرين غير 200 درهم. ما غنقولش اختي 250 ولا 300 درهم، غير 200 درهم. ثمن ولا في الخيال. 200 درهم. هذا ما عرفتش واش بوردو ولا فيولا، ما عرفتش انا معايا مقرقشين. وكاين هادو كامل هو زوين، شي حاجه اللي كاليتي. سعيده كتضحك عليا على مقرقش. هادو راه زوينين، هادو واعرين، كلهم عندهم السماطي، كلهم سكان كبار عندهم السماطي. وكاين حتى في لون واغ. انا غادي نوريكم هاد الموديل حتى هو زوين، شي حاجه اللي زوينه مخيرين. هادو شفتوا قلتوا لي يونس بغينا لي صاك كبار. هذا 200 درهم. اثمنه جد مناسبه. شوفوا معايا هاد الصاك خطير، والله حتى خطير. هذا هو الحقيقه، هو صاك كينسيك في صاك، شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي ما كايناش. عنده حتى هاد الصمطه هنايا 200 درهم. ربما هو ديال فاندي. هادو زوينين تابعين فاندي، هادو مخيرين، ماركه زوينه. فيه البلو مارين، فيه هاد البرونز. شوفوا لي الصاك كيفاش داير، بايات، شي حاجه كاليتي. فيه السلسله هنايا، شي حاجه اللي زوينه. وبالنسبه للداخل راه كله جياب. هادو راهم كله جياب. كذلك عندنا واحد الموديل اخر ديال الفيلوتو، هذا ديال المبرة. شفتو فيه هاد لابارتي هنايا بايات وهنايا خاوي، شي حاجه زوينين. هذا مخير، هذا عامري تا هو ولا سواري بو. فيه واحد السلسله هنايا، فيه واحد السلسله هنا، شي حاجه زوينه. غادي نمشيو لكم دابا السكان صغار. الو بالنسبه للسيدات اللي كيبغيو هادو صغارين، هادو راه زوينين. شوف كيفاش دايره البورصه، شي حاجه اللي زوينه وديال تمارس. هي سبور. هذا في الغوج، غوج خطير. فيه نوار، نوار هذا
زوينين هادو مخيرين. 150 درهم هادو كلهم 150 درهم. وفيه البلو مارين هادو دايما جبتهم هداك العام راه طاروا بهم، مي هادو ديال 2020 هنا غير بدلو عليهم غير شي حاجه، هما راه ميم موديل زوينين 200 درهم. كذلك كاين عندنا هاد لي موديل حتى هما لي 150 هادو مخيرين. النوار ديالو كاين فيه هاد البلو غوا، كلهم عندهم هاد الصمت هادو كلهم. كاين الغوج حاجه زوينه كاليتي كلهم سماطي. كاين هاد الكاميل، كاين الموطار، الوان زوينه الوان صيفيه. بعد كذلك لكم الوان بتشرح هادو مخيرين. وكاين هاد الروزا حتى هو راه خطير، هادو الوان صيفيه. غادي نوريكم واحد لي بورتفاي هادو كيتسموا بورتفوليو. الوغ معنا هاد البزاطان بورتفوليو كما كنقولوا، شي حاجه اللي زوينه شي حاجه اللي اوريجينال. هادو راه مخيرين، راه ماركه ايطاليه، هادو زوينين. كديري فيه لي كارت ديالك هنايا بونكار، مسائل ديالك كارت غريز والسياسي كوزا تقدري ديري هنايا راهم كاليتي ماركه. هادو دايرين 100 درهم. فيه هاد المروني هذا، وغادي نوريكم واحد هذا كيتسد هكا وهذا كيتحل هكا حتى هو ماشي فحالو. هذا هكا وكدير لي كارت هنايا لا كارت ناسيونال بيرمي ديالك فلوس والسياسي كوزا مخيرين دايرين الثمن 100 درهم اوريجينال. هادو اوريجينال يعني الثمن زوين وكميه محدوده، فيهم شي 30 بياسه 35 بياسه. اللي شاف الفيديو راه غادي ياخذ من الاول. وكاين فيهم لو نوار هادو خطيرين حتى هما كاليتي ديالهم واعره. 100 درهم غراتيس غراتوي فابور جريجو كوستا 10 يورو 10 يورو 100 درهم. شي حاجه اللي فابور والله العظيم. بوي الناس اللي سولونا على لي صابو قلت لهم راه غادي يجيو، ها هما جاو. الصابوات مخيرين هادو دايرين 100 درهم من 36 حتى ل 41. شي حاجه كاليتي. هادو الحمد لله كنخدموا بهم ما كيحشموناش معكم. نتمنى من الله اللي جاي يلقاهم، لان ماشي كاينه كميه كثيره، مي كاينين فيهم شي 3 الكرطونات بحال هكاك. وكذلك هاد السبرديلات اللي نالوا اعجاب المغرب كامل، ما غنقولش غير كازا لان الناس تبارك الله قنيطره الرباط فين ما اي مدينه خداو منهم. هادو راه زوينين، مي بقى فيهم غير 39 والكوارانتا 39 و 40. هادو راه زوينين مخيرين 150 درهم. وكاين هاد الصبابط كاينين سيدات قالوا لي يونس الله يحفظك بغينا لي مكازين يكونوا طالعين من هنايا. كاينين سيدات قصارين بغاوهم، هادو راهم الفن 170 درهم 170 درهم كاليتي نقيين. سلعه ديال 250 300 درهم رطبين من هنايا. شتيهم هنا راه كيتبومباو، ماشي هاد السوميلات ديالهم هاد السوليطه ماشي قاصحه يعني رطبه فيها بونج رخاصين. هادو كاين في البلو هو هذا من 36 حتى ل 41. وكاين هاد الكريجو من 36 حتى هو حتى ل 41. يعني هادو راه مخيرين سلعه زوينه. الور بالنسبه للكارت فيزيت هي هذه. بالنسبه للتليفون دائما 06 95 39 02 42 06 63 47 57 97. اتصلوا بفاطمه ولا سعيده ولا يونس. انا نعطيكم التليفون ديالي 06 02 42 48 86 23. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا في محل افاتار اللي كيتواجد بمدينه الدار البيضاء حمام الفن، شارع 6 نوفمبر باطمه جياره المسعوديه. اي واحد قلتي ليه افاتار راه معروف. نختم معكم الحلقه كنقول لكم شكرا لكم خوتي خواتاتي. الله يحفظكم لينا وكنتمنى من الله هذا الفيديو نال اعجابكم، ما نكونش ممل عليكم. ومرحبا والف مرحبا وشكرا.